Salut à toutes, salut à tous, salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur notre chaîne classe online. في هذه الفيديو ان شاء الله غادي تكون لنا التتمه ديال التصحيح ديال ليكزامان ريجيونال ديال جهه الدار البيضاء ستاد الدوره ديال يونيو 2018. الفيديو اللي فات شفنا التصحيح ديال لي كومبريهنسيون ديال هذا ليكزامان، وهذا الفيديو ان شاء الله غادي نبداو نجاوبوا على لي كيستيون دو لا لانغ اي كومونيكاسيون. الوغ نبداو على بركه الله نقراو لي كيستيون اللي عندنا. La première question dit que relevé dans le texte de conjonction de coordination et dit quel rapport exprime-t-il. Alors في هاد لا كيستيون غادي نجبدو جوج ديال لي كونجونكسيون دو كورديناسيون وغادي نقولو لو رابور انتر هاد اللي كي اكسبريميو هاد لي دو كونجونكسيون. كما كنشوفوا هاد لي كيستيون خصنا نبقاو نردو البال بزاف، حيت عندنا الكيستيون قسمه جوج ديال لي بارتي. هيا relevé dans le texte de conjonction de coordination. Et la deuxième partie, il y a dit que rapport exprime-t-il. Alors, كاين اللي كيجاوب على السؤال الاول على البارتي الاولى في السؤال الاول، وكاين البارتي الثانيه وكيصدق واحد الديمي ديال لا نوت ديال لا نوت. الوغ سيرد البال مزيان بحال هاد لي كيستيون. الوغ فهاد الجواب ديال هاد الكيستيون ان شاء الله غادي تكون هي نرجعوا للنص لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. عندنا هنا شحال من وحده، الا ملي قرينا النص لقينا ثلاثه، كاين هاد اي وهاد مي وهاد او فقط، هادو اللي لقينا. حنا مطلوب منا غير جوج. الوغ غادي نشدو هاد الجوج. هاد اي اش كتاكسبريمي لينا لاديسيون يعني الاضافه. نكتبوها بيان سور ان شاء الله غادي تكون عندكم ورقه ديال التحرير ديالكم غادي تكتبوا فيها لا كيسيون 1. نديرو بحال هكا اي دو بوين اكسبريم لاديسيون بوين فيرغول غادي نديرو مي غنديرو هاد مي اولا هاد او بحال المهم طالبين منا جوج ديال لي كونجونكسيون غنديروهم. غنديرو او دو بوين او كتاكسبريمي لينا لو شوا يعني الاختيار. هانتوما شوفوا راه كاين عندنا هنايا seulement quand on allait ensemble en promenade ou dans les magazines. يعني هاد او كتخيرنا بين لي بروموناد و لي ماغازين. الوغ نكملو لو دوزيام كيستيون. Le deuxième question, pardon, relever dans le texte une subordonnée relative et précise l'antécédent. Alors كما قلنا حتى هذا السؤال مقسم لجوج ديال لي بارتي. عندنا relever dans le texte une subordonnée relative. La deuxième partie هي et précise l'antécédent. الوغ غادي نجبدو هاد لي سيبوردوني غولاتيف. كلشي هادشي راه كاين في الدروس اللي درتو في الدوره الثانيه. يعني ان شاء الله غادي يجيو فيديوهات ان شاء الله غادي نقدوهم ان شاء الله، غادي نراجعوا فيهم كاع لي كور ديال الدوره الثانيه اللي متعلقه بالجهوي. الوغ نجاوبوا على هاد الكيستيون. غادي نديرو هو الاول اون سيبوردوني. الجواب اون سيبوردوني une subordonnée relative
2 points نجيو نقلبو في النص subordonnée relative. Alors une subordonnée relative يعني هنا les couples qui ont l'air de parents. Les couples qui ont l'air de parents. La subordonnée هنا هي هذه qui ont l'air de parents. Alors غادي نكتبوها qui ont l'air de parents. Point. غادي نرجعوا للدوزيام بارتي نجاوبوا عليها اللي هي et préciser l'antécédent. et préciser l'antécédent. نرجعوا للستاب نكتبوا l'antécédent deux points. l'antécédent هنايا هو لي كوبل كتبوا لي كوبل. troisième question هنا كتقول j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche c'est le barbant au foyer. هاد الكيسيون الثالثه عندنا فيها 3 ديال لي بارتي. La partie A délimite la proposition subordonnée à l'aide des croches. يعني غادي نحددو la proposition subordonnée à l'aide ديال هاد المعقوفتين. غادي نديرو بالمعقوفتين دونك بلا ما نكتب ورقه غادي نديرو بحال هكا. البروبوزيسيون سيبوردوني عندنا جوج هنايا. هيا j'aimerais souvent pouvoir aller en classe virgule. ديما كتكون هاد لي فيرغول كتقسم لينا جوج ديال لي بروبوزيسيون virgule parce que le dimanche c'est barbant au foyer. alors غنديرو بحال هكا ها البريبوزيسيون الاولى ها البريبوزيسيون الثانيه مزيان. ها البارتي A جاوبنا عليها. ندوزو للبارتي B. précise le type de site subordonné. alors غادي نرجعو تاني لهاد الجمله اللي عندنا j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que c'est un subordonné de cause. إلا عقلنا على الكور راه هاد parce que c'est un outil de cause بحال كار كتإكسبليكي لينا السبب. alors غادي نكتبوها لنا في الورقة subordonné de cause. يا اختصارا للوقت بلا ما نعاود نكتب في الورقة. دوزو البارتي الاخرى. réécris cette phrase en utilisant un autre subordonnant pour exprimer la même idée. دابا ملي عرفنا بلي لا سيبوردوني عايده ديال الكوز راه غادي تسهل علينا اننا نجبدو الاوتر سيبوردونون. الوغ كاينين بزاف حنا غادي نديرو الاسهل وحده هي كار. الوغ غادي نديرو نكتبو هنا partie C. j'aimerais souvent pouvoir aller en classe car كنغومبلاسيوها فقط هاد باسكو اللي عندنا هنا غادي نديرو بلاصتها كار صافي كار غادي نكتبو التسميه ديال
الجملة car le démon c'est barbant au foyer فقط وهي بوان ديالنا خديناها. alors غادي ندوزو ل quatrième question. Relever dans le texte un moyen exprimant l'exécution. Relever dans le texte un moyen exprimant l'exécution. Alors, qu'est-ce que je veux dire un exécution? L'exécution هو الاستثناء. غادي نرجعو للنص. في النص واحد لوتيل بوحدة اللي لقينا هي الصوف لو ديمونش. هذه هي لوتيل اللي هنا بوحدة نكتبوها. quatrième question. sauf sitôt. alors la dernière question, cinquième question اللي هي اللي كتقول لينا certains parents abandonnent leur enfant parce que les circonstances n'ont pas permis de les garder. السؤال كيقول certains parents يعني بعض الآباء abandonnent leur enfant يعني كيتخلوا على الأبناء ديالهم parce que les circonstances n'ont pas permis de les garder حيتاش الظروف ما كتسمحش لهم باش يبقاو محتفظين بهم. question كتقول formule une concession suivie d'une réfutation à propos de cette affirmation. alors غادي نعطو بحال لوبينيون ديالنا في هاد العباره ديال certains parents abandonnent leur enfant. à mon avis غادي نكتبو à mon avis ou bien à mon opinion virgule je pense que il ne faut pas abandonner les enfants. Car, ou bien parce que, car, ces derniers ne trouvent pas une tendresse, ou bien une attention que leurs parents. يعني من الرأي ديالي كنقول بلي انه فو با ابوندوني لي زونفون يعني ما خصش الاباء يتخلاو على الابناء ديالهم باسكو او بيان كار سو ديرني نو تروف با اون توندريس يعني ما كان حتى شي واحد غادي يعطيهم الحنان والامان ويهتموا بهم لو دوني لاتونسيون كو لور بارون. صافي وحنا كملنا البارتي الثانيه ديال ليكزامان اللي عليها 6 بوين ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.